من حضرتك؟ وياك الاعلامي عمار الشامي من قناة من العراق الفضائية. عمار الشامي. اي شلونك امي، شلون صحة؟ اهلا وسهلا. اقدر احصل محمد؟ اي عيني. اعطيني اياه. عمار الشامي الاعلامي جماعة زعلان. الو. شلونك تاج راسي؟ يا حبيبي الغالي. ان شاء الله بخير، شو اخبارك؟ الله يخليك يا عمرتك. اهل الصويره لا فد يوم عزمتوني، لا فد يوم دزيتوا علي. خدمتك يا عمرتك. شو اخبارك؟ ان شاء الله بخير. الله يخليك يا عمرتك تاج راسي. وياك عمار الشامي من قناة من العراق الفضائية. كل الهلا بيك يا عمرتك. فدوى لعمرك ابو حسن. يا عمرتك. ايش قد عمر اولادك الله يخليهم؟ الصغار الكبار. اريد تعدد لي الكبير يا هو. الكبير حسن. تحبه غير؟ شلون ما احبه؟ اذا خيرتك بين ابنك وبين اخوك كل ما راح تختار؟ والله الاخو ما يتعوض هو. زين يعني تعرف زين. علاوه. ايه؟ ايه. راح تختار اخوك لو ابنك؟ لا الاخو ما يتعوض، لان بعد هي مرة واحدة يجيك اخوك وانتهت السالفة. انت مشتاق لامك؟ شلون ما مشتاق لها؟ كلش قاعد تروح تزورها؟ والله ما اقول لك انا ازورها بين هاي، بس يعني الله يدري، يعني ما مخليها، ما قاطع منها نهائيا. انت تحس هسه هي راضية عليكم من انتم واحد زعلان عن الثاني؟ والله ابو ياسر الله يدري، انا بالنسبة لي ما زعلان وياه. شلون تخليه يطب لبيتك وتعوفه وتطلع؟ زين اعوفه واطلع، مو هو. قبل لا تحكي لي، اسمعني قبل لا تحكي لي ابو حسن، ابو حسن قبل لا تحكي، انا خابرتك هسه نريد نفتح صفحة جديدة وداخل الله واهل البيت وياكم. والنعم والله على راسي. انت جاي تمثل هسه، اسمعني. ايش ما يصير خلينا نخدمك ابو ياسر. هو ايش ما يصير يبقى اخوي. فدوى العمر. زين وصار مو زين هو اخوي محسوب لي. عاش ايدك فدوى العمرك، وانت جاي تمثل مو زين تأريه. انت جاي تمثل العراق بكمله ومحافظة خاصة، محافظة الصويره، لازم نقدم لهم رسالة ايجابية. والله اللي تريده انا حاضر لك ابو ياسر. يعني انا شنو اريد وعد، انا راح اسمع هسه باللقاء القى باكر تصوير واحد قاعد ويا الثاني وتاكلون سويه. يعني انت تدري اذا اقول لك والله هذا الله شوف ما تلتم اطرافه والخالق الكون كله. ايه هو عندي وابني حاسبه انا، مو اخوي، مثل ولدي حاسبه، يعني شلون ولد عزاز هو عزيز. ربي يسلمك ابو حسن. هسه انت راح تبكيني، اسمعني انت راح تبكيني، وانا تعرفون انا خاسر اخويا وما احب اوصل لهيك مكان، فاريد انهيها. ابو حسن اللي تريده شنو ابو ياسر؟ اللي اريده شنو بين تصالحون هسه قدامي وبيناتكم ابو فضل العباس ترجعون مثل قبل. والله وبيناتنا فضل ما شلون اللي تريده يجرالك، ماكو كل شيء، انا ما عندي اي شيء وياه ولا عبالك، يعني انا بداخلي علي شيء. تمام خلينا نسمع لاخوك المزاعل ايش راح يقول لك. السلام عليكم ابو حسن. هلا وعلاوه، شلونك؟ اريد اسلم عليه وتفتحون صفحة جديدة. ان شاء الله هو يبقى مثابة ابويا واخويا الكبير. زين انا ما زعلان منك وانت وليدي مو اخوي. ابو حسن انت تعرف من والدتي توفت لليوم ما عندي احد. انت يمي زين، بس انت يمي، انا ما عندي غيرك، انت هنا هاي كلها تدري كل الزين. انت تعرف ان انا بعد عين امي ما عندي احد. لا ما عندنا احد، هو بس احنا زين. وانت تاركني تفوت من يمي كانك ما تشوفني. ما اشوفك، كان زعلان عليك، صحيح زعلان عليك، لان ليش؟ انت ابني والمفروض انت تجيني مو انا اجيك. انا ما تركتك. لا المفروض انت تجيني مو انا اللي اجيك، انت اصغر مني ب10 سنين ما ادري ايش قد، المفروض انت تجيني. ابو حسوني بس انت ابو حسوني اقطع كلام خير، انت الوالد لازم تروح تتابع الصغير وتشوفه اوصل له، يعني انت بعد انت مقام والده ولازم تعوضون، لازم تخلون امكم بقبرها مرتاحة ونايمه وراضيه عليكم. لا ان شاء الله مرتاحة وما عندنا. ابو حسوني هسه توعدني؟ لا ما عندي شيء ودعت ابو ياسر، يعني بيناتكم الحسين بين ترجعون مثل قبل خوان وما تفرقكم ان شاء الله لا مرة ولا اي واحد. لا المرة شنو يا ابو ياسر؟ يعني بالعكس يعني نسوان اخويا كلش يحبني. انا عندي اثنين نسوان ترى مو وحده. ربي يسلمك، انت مبين طيب وربي يحفظك. الله يخليك، عندي اثنين نسوان و11 ولد وثلاث بنات. الله يخليهم. هسه ها هي متفقين؟ الامور طيبة؟ الامور طيبة. شكرا لك تاج راسي، شكرا لك، ربي يسلمك، شكرا لك تاج راسي، شكرا، الله يخليك.